يا مساء الورد والفل والياسمين على عيونكم الحلوين، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في اتم الصحة واحسن حال. اهلا وسهلا بيكم في حكايات سحر عمارة. لو اول مرة بتشوفوني او اول مرة بتتابعوني، فضلا منكم يا ريت اشتراك للقناة ولايك وشير للفيديو، احلى تعليق على القصة من عندكم. مفيش تعليق على القصة، هنعلق بالصلاة والسلام على اشرف الخلق سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قصة النهاردة عن بنوتة عندها 30 سنة، بتقول أنا خريجة كلية فنون جميلة، مامتي عميدة الكلية، بابايا عميد كلية الهندسة في مجموعة مهندسين، وأنا كان حلمي إن أنا أخش كلية الهندسة بس ما حصلش نصيب. اشتغلت مع بابا في المكتب بتاعه وتخصصت في الديكور وبقيت بشتغل مع بابا تحت العمارة اللي فيها المكتب بتاع بابا. في يوم لقيت شاب زي القمر طالع، هو ده سايس العربيات الجديد، شاب طول بعرض،